Le match, la première, بعد البيت انكسينا في 12 minutes. C'était يعني bon erreur pas erreur, cadeau pas cadeau. غلط الديفونسور ديالي. انكسينا 12 minutes. حبينا نرجعوا vite mais c'était difficile. On jouait, on développait لكن خايفين ناخذوا un deuxième but ويسالي الماتش. Alors nous avons géré la première période. ومن بعد لا دوزيام بيريود حبينا نرجعوا في السكور بصراحه. تكلمنا في لا ميطون باش قل درنا دي زيفور سوبليمونتير بدلنا نوتر بلان دو جو ا دو ريبريز ولا 3 ريبريز في الماتش بدلنا نوتر بلان دو جو بارابور للاعبين اللي دخلوا بارابور اللي خرجنا ديال البيت سو ني كو جوستيس على كل حال لان ما كناش نستاهلوا باش نخسروا بصراحه. Voilà, c'est équitable, c'est un match nul équitable. Il y avait des erreurs من عندنا, il y avait des erreurs اللي كنا نقدروا نخسروه الماتش. لكن الحمد لله جو فيليسيت اللاعبين ديالي و جو فيليسيت الفير بلاي اللي كان في الماتش بين لي دو زيكيب. دي زوبجيكتيف فليكسيبل, اذا تعمل دي زوبجيكتيف كاري في راسك تتكسر انت ولا يتكسروا هما. Il faut des objectifs flexibles par rapport au. Donc نكمل لالي ومن بعد نقول لخويا انا واجد باش مي فو با واحد يشوف جو فون با دو غيف راهو يشوف با واحد يبدا يحوس على لا لون. يا دي زيكيب بلو فورت كو نو بصراحه. رانا اون جير يا اللي فايت حنا اللي زايد عندنا سي كو نوز افون دي جوار دوسيل يديروا اللي نقولوه يديروه ونقول لهم ناخذ مسؤوليه. فات سكو جو فو دي العبوا الماتش ديالكم جو برون لا ريسبونسابيلتي دي ريزولتا. هذه هي اللي مخلين اللاعبين يمشوا في راسهم مزيان. لا ماشي لا بوكس هذه تفوق لا. انا نحب نقول لك ان الريزولتا لو سكور هو اللي يحتم عليك لو شونجمون. انا كنت جيت رابح انا الاول ندير لكم 20 ديفونسور دخل 20 يعني باش نفهمك. سي لو سكور هو اللي يخليك باش تبدل ان بلان دو جو. انا جيت خاسر, انا خاسر الماتش 1-0 خرجت ان ديفونس ان اكسيال وزدت ان اتاكون باسكو خاسر الماتش. انا خسرت الماتش علاش نبقى نتفلسف. جمال اوسي حب بعد ما حس ليكيب ديالو ثقالوا رجليهم حب يكونسيرفي لو بوت. بالك فوالا جو بونس على هادي مي بون والله سي تو الموند في لا ميم سيتوياسيون. راهو غير كاين اللي يكذبوا على الناس, كاين كل واحد واش يقول مي جينيرالمون كاع اون في سيتوياسيون كيف كل واحد عنده لو دوغري دو لا سيتوياسيون وين. حنا الحمد لله نو زافون ريغلي نايو دي بروبليم تاع لا سيمين اللي فاتت سي فري مي نو زافون ريغلي مع البريزيدون الحمد لله الدراري. هذا هو هذه الميتي اللي كوم سا راهو. انا كنت نتمنى انا في راسي داير في راسي تبدا ليكيب كامله نقول لك لان شوف كي تسمع هكذا او داروا تبدلوا اللاعبين ميم لا موتيفاسيون ديالك تطيح. انا صعيب باش عاودت سمعت لي ريزو سوسيو واش يقولوا لي ريزو سوسيو على حساب ليكيب شكون يدخل. سمعت حافظي بليسي, حافظي قريب يدير نص ليكيب راهو بصراحه. انا هذاك الوليد عزيز عليا في الفوتبول في كل شيء طري غون جوار تاع لكن دوماج يسو بلاس بوكو. اوسي متولي قلت له والله قبل ما نبداو الماتش جا سلم عليا قلت له 2 جور وانا نفكر كيفاش نعمل لك والله العظيم. قلت له 2 جور بون سي كل واحد عنده الظروف ديالو. راهو اللي يلعب كوب دافريك وحنايا ما نلعبوا والو سي با لا ميم شوز. راهو لازم الناس تعرف بلي سي طري ديليكا. لافريك تاكل لاعبين تاكلهم راهو. والله جيري بالخبره اللي عندي في الميادين لي سيتوياسيون اللي صراو لي لو الفيكو ديالي كمدرب. مانيش وليد البارحه يعني قريب اون فان دو كارير. نجيري في لي سيتوياسيون كوتيديانمون او جور لو جور. كل واحد عنده ظروفه وكل واحد عنده لكن الحمد لله كاينه صراحه بيني وبين البريزيدون. عيط له جانا الوجده الى ريغلي با مال دو الحمد لله اون توش دو بوا.